السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا مش هنحرم نفسنا من النباتات الطبية العطرية الجميلة اللي كله دايما بيسألنا عليها. لو جينا اتكلمنا في النباتات الطبية العطرية، طبعا احنا شايفين النحل حوالين الريحان. الريحان كلنا عارفين الريحة بتاعته، ريحته جميلة جدا رائعة، بتخلي ريحة فواحة في المكان وشكله جميل. طبعا احنا بنشتري الريحان بالشكل اللي احنا شايفينه ده، زي ما احنا شايفين الريحان بتاعنا. طيب الريحان ريحته حلوة وكله المجموع الزهري بالخضري ده رائع جدا. طيب انا عايز اربي الريحان صح. انا الريحان اللي بستفاد منه المجموع الخضري، اما المجموع الزهري ده بيأثر على المجموع الخضري وبيخلي المجموع الخضري زي ما احنا شايفين كده متهدل، لان كل الغذاء طالع فين؟ في المجموع الزهري ده. احنا مش عايزين المجموع الزهري ده. عشان نحافظ على الريحانه لازم نشيل المجموع الزهري ده كله زي ما احنا شايفين. اصبح الغذاء اللي طالع بدل ما هو طالع للمجموع الزهري اللي احنا مش عايزينه ده، كله تكتل او كله اتضغط فين؟ في المجموع الخضري. يبدأ بقى المجموع الخضري في عملية ايه؟ النمو بتاعه والكثافة بتاعة الايه؟ الزرعة نفسها. فساعة ما نشتري الريحان لازم نعمل ايه؟ لازم نشيل المجموع الزهري ده، مهم قوي. لازم نرفع المجموع الزهري. ليه؟ قلنا علشان هياخد كل الغذاء اللي موجود. بنشيل بقى بالمقص، بنشيل بايدينا، المهم في الاول والاخر نشيل علشان خاطر ما يحصلش عملية الايه؟ التهديل للورق والغذاء يروح في مكان تاني. مع مراعاة ان انا دايما اما اجيب الريحان لازم ان انا اغيره في قصرية اكبر. القصرية الطمية بتاعتها ما تكونش طمية غادقة تقيلة، يعني تكون 50% رملة، 30% طمي، 20% سماد، وننقل فيها الريحان. طب احنا اما بنيجي بننقل الريحان بننقله ازاي؟ بننقله كده. لو جامد معانا شويه بنعمل ايه؟ بنروح جايبين قصريه وعاملين عليها كده، يقوم الريحان ايه؟ شجره الريحان بتنزل، بنروح مغيرينها في قصريه تانيه. ماشي؟ طبعا اذا اتكلمنا برضو على النباتات الطبيه العطريه لازم نلاحظ حاجه مهمه قوي. النعناع كتير قوي. طبعا احنا عندنا النعناع بقى منه انواع عديده. ده النعناع لو لاحظنا الورقه بتاعته خشنه شويه زي ما احنا شايفين، ريحته كويسه. ده بيسمى النعناع السوري. النعناع من النجيليات زي ما احنا شايفين، ريزونه طالعه. الريزونه ديت بتمد في الارض، بيحصل عمليه تجذر من كل ورقه، نمو ورقه بيطلع اوساق، فبيعمل ايه؟ اكسار منه فيه يعني، او بيملى الارض اللي هي موجوده. طيب النعناع زي ما احنا شايفين، اولا ده النعناع السوري، النعناع بتاعنا البلدي اهو. الورقه بتاعته ناعمه انسيابيه. ده الفرق ما بين النعناع ده السوري وده النعناع الايه؟ البلدي بتاعنا او المصري. طيب النعناع علشان يبقى معانا يدي كثافه لازم نلاحظ حاجه. لازم دايما ناخد من النعناع. لو لاحظنا هنبص هنا في نموات طالعه من قبض كل ورقه، نموات اهي. ساعه ما بقطع النعناع كده عشان استخدمه في الشاي او المشروب كمغلي، يعني ايه اللي بيحصل؟ النموات الجديده ديت بتطلع وتطلع زرعه تانيه جديده. المهم ان احنا دايما نكون النعناع ما ناخدوش نحطه عندنا بشكله نتفرج عليه، لازم ناخده ونستخدمه، علشان النعناع كل ما باخد منه كل ما بيحصل عمليه اكسار اكتر في عمليه النعناع. وكده يبقى احنا وصلنا مع حضراتكم الى لقائنا مع النعناع والريحان. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمه الله.